ضيفنا ومعذبنا خلينا نقول. أكيد هو أحد مقدمي برنامج الفردوس ومن المشايخ اللي دائما نسمعهم، الدكتور الشيخ محمد خالد ذو الغنى. نعم، أهلا بك مرة أخرى. حياكم الله. في ذكرى مولد الحبيب يطيب الكلام. أهلا وسهلا سيدي، حياكم الله. بداية الشكر موصول لكم أستاذ جلال وللقائمين في هذه القناة المباركة، وأسأل الله عز وجل أن يكون هذا العمل وهذا الجهد في ميزان حسناتنا، ففرحنا بالنبي صلى الله عليه وسلم. فأحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنار هذا الوجود بطلعة خير البرية، شمس الهداية وقمر العناية الربانية، صاحب الذكرى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، من اسمه مرفوع موضوعا على اللوح والقلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أستاذ جلال، يعني حق للمؤمن أن يفرح ويبتهج في ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. إذا نظر المتأمل في هذه الخلقة الشريفة للنبي صلى الله عليه وسلم وما أودع الله سبحانه وتعالى في قلبه من نور باهر ومن سر فاخر، يحق له أن يفرح بالحبيب صلى الله عليه وسلم، ويعلم يقينا أن الله عز وجل ما خلق لا أجمل ولا أكمل ولا أحلى ولا أبهى ولا أروع ولا أعظم من نبينا صلى الله عليه وسلم. لو نظرنا على مستوى عظماء الأمة، عظماء البشر، منذ أن خلق الله عز وجل سيدنا آدم إلى قيام الساعة، وسجلنا سيرهم وسجلنا أحوالهم وسجلنا يعني أفعالهم، زي ما بسموها يعني السيرة الذاتية لكل واحد منهم، أو المذكرات، ترجمة لكل واحد من هؤلاء العظماء. لا نرى في الكون من هؤلاء العظماء ناس اعتنوا بما اعتنوا من رجال كما اعتنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم. لما ننظر علماء السيرة اعتنوا بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم بدقائقها، بجلها ودقها، بكبيرها وصغيرها، حتى اعتنوا يعني بلبس النبي صلى الله عليه وسلم، ماذا يلبس، ماذا يرتدي صلى الله عليه وسلم، ماذا يأكل، ماذا يشرب، ماذا يتكلم، كيف يتصرف، حتى نظرات النبي صلى الله عليه وسلم نراهم اعتنوا فيها. لاحظ أنه أدق تفاصيل حياة النبي صلى الله عليه وسلم سجلوها. فظهر عندنا بعد ذلك علوم خاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم، علم الشمائل، علم الدلائل، علم الفضائل، علم الخصائص، علم السيرة للنبي صلى الله عليه وسلم، علم السنن والأحاديث الذي رواها النبي عليه الصلاة والسلام. نرى أن لا يوجد هناك في الكون كامل ما خلق الله عز وجل من بشر هناك أناس اعتنوا كما اعتنى أصحاب رسول الله وهذه الأمة بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.